يا وجودي على الراحة ويا وجد حالي، ليت مالي مع الشعار ولا نشيده. هب يا هالزمان اللي غزاني الحالي، كل يوم على الهاتف يجيني قصيدة. تصميم عليا. هب يا هالزمان اللي غزاني الحالي، كل يوم على الهاتف يجيني قصيدة. ذي معاتب حبيب، وذي مشاريع غالي، وذي تخفض من السكر وهذه تزيده. والعرب علمهم بيوم صدري شمالي، والليالي ما قفت به لا يمكن تعيده. ذي معاتب حبيب وذي مشاريع غالي، وذي تخفض من السكر وهذه تزيده. والعرب علمهم بيوم صدري شمالي، والليالي ما قفت به لا يمكن تعيده. روحت مع مهب الريح يا هم ملالي، ما حد جت لها الدنيا على ما يريده. روحت مع مهب الريح يا هم ملالي، ما حد جت لها الدنيا على ما يريده. والتجارب عطتنا ميزة الاحتمالي، ودرستنا مشاوير الحياة المفيدة. إن ما بحياة إلا وراها زوالي، والبنادم بهالدنيا شبوحه بعيدة. ما هي بلا مكسب ولا راس مالي، كود من حط قولة والنعم في رصيده. وطاب عند البعيد وطاب عند الموالي، وله نصيب لا شد من الخسارة الحميدة. وانت ذنت عزوم مشور بين العيالي، عزمها عند من ظروف الزمان العنيدة. يرتكي بالمناكب للحمول السقالي، والظفر يطبخ من راس هليا وريده. خل فعل العمام وخل فعل الخوالي، ندري انك ولدهم والعلاقة وطيدة. وندري ان فعلهم يستر بنات الحلالي، حتى لو جدك حيلان وانت حفيده. اما حس القدم وطع على راس عالي، ولا خلك كذا ومتبدل بقيده.